Rebonjour mes amis. Rebonjour, toujours le 9 نوفمبر. اليوم عندي لكم une vidéo importante ودرت عليها 3 ولا 4 عليهم هذا على جال السنديكا اوتونوم هذا كناب بيست لا بيست دي الديفي ليطا وقاعده تصابوطي في لي زيلاف على جال الصردي. اليوم نقرا في الجورنال alors ils avaient décidé donc ils diront des grèves cycliques tous les 8 jours يديروا 2 jours de grève. شوفوا كيفاش يستعملوا في القانون. ما عليناش. بصح اليوم لا كنابيست menace de boycotter les examens سي محسوب ما يديروهمش. شوفوا كيفاش المناص ودير الشونطاج. وانا درت ديجي فيديو وين قلت لك لا كنابيست اليوز دو شونطاج ضد الحكومه الجزائريه والحكومه الجزائريه مخليتها. الوغ اليوم هذا لازم نهضر عليهم. هادو لا كنابيست هادو قاعدين يمناسو في الحكومه والحكومه قاعده اون فاس دو. ونقول لكم صح انا فرانشمون لو مينيستر دو ليدوكاسيون هذا اكتويل ne me donne pas l'impression مش معمر لي عيني انا عينيه باش كيكافح هاد السنديكا. مش قادر قاعد يتلحس معاهم قاعد مخليهم. الوغ انايا حبيت ان نهضر هادو ندير نشد ديرون شونطاج للدراري وقاعدين يروجيت نيمبورت كوا. كاين واحد الجماعه سيدي مام راني فهمتكم سيدي مام ما نعرف منين جابوهم هادو. سيدي مام دايما يهضروا ودايما لي مان تات وقاعدين لاصقين ما محبين يطلقوا والو حابين يديو بالسين. وهذه كاع انا نقول لكم يبروفيت قاعدين يبروفيت دون كونجونكتور. يقول لك الجزائر راهي اتاكي دو بارتو. فرنسا منا، المروك منا، الماك منا، رشاد منا، الحراك الخبثاء منا وقاعدين يقول لك راهم منا قاعدين. سي لو مومون يقول لك لي طارو فابل سي لو مومون نطيحوا عليه كيما لي فوتور. صح. دوك حنا هاد الناس الاولى انا حبيت نسقسي برك ولا ما نسقسيش ننبه الناس اللي يسمعوا اسك هادو لي زونسينيون راهم يديروا في لي كراف هادو شغل راهم ياكلوا في الكابريس اسك راهم ينحيو لهم لي جورني. هذه الاولى فو فيريفي. انايا دابري ان انسينيون قال لي ما نحاولناش. هذه عندها 7 شهور ملي قالها قال لي نو نديروا لا كراف ومن بعد كي رانا نهضروا يقولوا لنا بور لي بونكسيون نخليوهم للشهر الجاي ومن بعد ينساوهم. هام ديجا مامشي نحاولهم في لي بونكسيون. الوغ كو نورمالمون chaque journée de grève non travaillée elle est déduite du salaire. هذه الأولى. الثانية ليطا عنده لي مويان. الحكومة عندها لي مويان باش تعرف هذو راهم يقريو في لي كراج وراهم يقريو. هم يديروا لي كور كلونتيستين. ياك بور فار اون ايكول باش تقري بور دوني دي كور لازم ان ليو. لازم ان اغريمون بور اوفرير اون ايكول. لازم هذيك لوندروا وين يقراو الاولاد اللي يجيو يديروا لي كور لازم يكون اميناجي يبريزونت لي تروك دو سيكوريتي. مش دوز واحد باني الفوق ودير كراج كاري الكراج لتحت اما عندهم لي طواليت مول ويجيب الدراري ويقريها. هم ديجا نورمالمون يطيحوا عليهم مين يقبدوه يقري اونوار يعقبوا لنا هادو لي زونسينيون هادو. دوزيامون يفون كيتي سور لي سينديكاليست هذاك شي با واحد مش عارف ما عرف سمعوا مش في با يكونان يفون كيتي سور كي لي زانيم منين هاد تجيهم
هاد لي زيدي هادو لي زيدي دو كومبا تاع لا غير faut profiter le pouvoir يفرق اب نصدموا كيفاش يمناسيو كان غير يمناسيو يديروا ils ont menacé داروا الشونطاج ما حبوش يديروا الفاكس والحكومه ما دارت لهم والو خلاتهم يقريو بلا ما داروا الفاكس جاو ضد لا رونتري سكولير بون لا رونتري سكولير سيتي اون ديسيزيون كي ديباسي لو مينيستر فهمت كون جات للمينيستر كان يريبورتي لا رونتري سكولير وهما يقول لك حنايا اون ريوسي ا ريبورتي لا رونتري وبداو يقولوا نو لا رونتري نورا با ليو la rentrée n'aura pas lieu, mais impossible. C'est sûrement venu du président ou du premier ministre lui-même. Il a donné l'instruction à le ministre حياته القعوة في l'éducation معاهم قالوا له non دير la rentrée scolaire tu لازم تكون la rentrée scolaire. ومن بعد جاو سي لي بلاطو يكريتيكيو واش قالوا سي با مش غير نروحو ريوسير اون رونتري سكولير يفو ريوسير لاني سكولير شوفوا باسكو عندهم ان بلان بور سابوتي لاني سكولير هذا هما واش راهم يديروا تو لي تروك يديروا اون غريف مش عارف لا لوا مسمينها اون غريف سيكليك الوغ كو دون لو دروا ما كاينش لا غريف سيكليك هذه كاين لي غريف ومن بعد ليطابليسمون المينيستير يدوموندي العداله ومن بعد العداله لاف الاخر هما يديروا كيما يحبوا هما ما يخلوش لو طون لادمينيستراسيون تروح للعداله حدهم يديسي الوغ كاين دي بروسيدور بو فير دي غراف وقلت لكم باللي هادو ما نعرف انا لوبيديونس تاعهم بوليتيك ما عندهم ما على باليش. Mais une chose est certaine, ils sont contre l'État. Ils sont contre l'État, ils veulent paralyser l'éducation. À la belle, hein? Ils veulent paralyser l'éducation parce qu'ils sont des interlocuteurs à vie. Alors que le ministre a plusieurs syndicats. Ou les ignorer, mais ils يهضر معاهم هذو كاع. Mais ils يهضر معاهم. يحب يدير لا غير يدير لا غير. أنا فهمتكم. Les gars, il faut utiliser la loi dedans. Il faut utiliser la loi, ce que prévoit la loi. Moi, je ne suis pas juriste. Mais je sais que les voies ténébreuses des lois existent. De bons juristes, ils gardent les failles, parce qu'ils bloquent. Mais j'ai l'impression que le ministre a fait rien. Faites-le. La CNAP cette année, tu menaces maintenant de boycotter les examens. Parce que d'abord, l'État qui دخلت les ما سمحولهمش كي دخلوا 7000 enseignants ما حبوش باش يبقاو هما مدايرين شواكر على الحكومة وعلى لي زيلاف ما حبوش l'État دخلت 5000 وعندنا ديفيسيت دو 5000 هاي مازال ما دخلتهمش. الوغ كاين لي دوموندور دومبلوا هاد لا كناب تسات هادي كون جيت انايا في الحكم تشوفوا كيف كومون جو لي نطرطقها بالقوانين نطرطقها هذا ما كان. اي يبداو ديجا المينيستر يبدا دابور ينحي لهم لي سالير نون طرافاي ينحي لهم فهمتوا ينحي لهم لي سالير هذا ما كان. وقلت لكم les parents d'élèves peuvent déposer plainte contre eux pour sabotage de leurs enfants. Les parents d'élèves يروحوا يديروا une action en justice ضد le syndicat la CNAP peste. Allez, السلام عليكم. ولا باش يدي لا CNAP peste هذه لا peste تعرف بلي حاجه تعرف حاجه باش تعرفها فهمت. هذا سي تفكرتوا هذاك فرطاس لي يهضر بزاف بودينا هذا يعرف بلي لاجيري ني با ان بي فيب
أو يتعامل معكم بالتي يحسن، أو يتعامل معكم بالتي يحسن. Mais il n'est pas faible, attention. Il n'est pas faible. عنده plusieurs tours dans son sac l'État algérien. وجازوا عليه des épreuves plus que انتوما. انتوما راكم زيرو بارابور aux épreuves اللي يعقبوا عليه الحكم الجزائري مع الناس اللي عليها نحيا عليها نموت ورقدوا السلاح وبالكراش وما قدروش. وين تقدروا انتوما؟ لي بارون ديالك كاع ضدكم ولاو يكرهوكم ويعرفوكم بزناسيه. وراكم بزناسيه. كاين لي زونسينيون اللي يروحوا للترك يروحوا يجيبوا السلعه ويجي ويروحوا يديوهم وياكم واحد منهم يهدر جي بور que le syndicat, la fonction du syndicat soit précarisée. شوفوا كيفاش خصهم قداه je sais pas combien de millions par mois ويقول précarisé. Il y a des gens qui ont des niveaux خير منهم والله خير منهم مساكن يتوش با لور سالير ويحوسوا توجور encore des échelons encore plus. alors نقول لكم انا الحكومه لازم تفيق باللي هذه لاكنابسات c'est une armée. C'est qui m'a une organisation terroriste. Le MAC ou la rachète, كيف elle veut bloquer le pays, elle veut bloquer l'éducation تاع البلاد. كل واحد عنده لي ميثود تاعو. الاخرين الماك حرب ولا الغيب وهذو حبوا يباراليزيو l'éducation. Donc il faut lutter معاهم. Il faut leur répondre coup par coup. أنا قلت لكم اللي تحكموه يقري de façon clandestine العدالة pour profession non agréée. هذا ما كان. عقبوا جدوا العدالة ديروا له une amende وخلاص. allez السلام عليكم.